ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وشفيعنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أصبحنا وأصبح الملك لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صباح الخير، صباح السعادة، صباح الورد على عيونكم متابعين الطيبين وعلى أرواحكم الطيبة. ونبدي يومنا بسم الله وبقوة الله إن شاء الله وياكم. راح أصور البطوط وبعدها أروح أغير مايهن وأعطيهن أكل وأرجع للفسيفسات الصغار. عندي فراخ، اشتريت 11 فرخ فسيفس أو ديك رومي مثل ما جاي تشوفونهن صغار كلش، عمر 5 أيام. اشتريتهن ويا أمهن، بس أخذت الأماية حجزتها على صفحة وهن خليتهن بالحاضنة لين بعدهن صغار وخاف تزحقهن، فأريد أكبرهن إن شاء الله. وبعدها أشوف شو أسوي، أخليهن عندي لو أبيعهن. طبعا الكل يعرف أكل الديك رومي أو الفسيفس هو صغير البيض السلق. أسلقلهن بيض، أسلقلهن بوتيتا مثل ما جاي تشوفون. هاي البطاطا المسلوقة للديك الرومي، احنا بالعراق نسميه فسيفس، اما باقي الدول يسموه ديك رومي. وهذا شوفوا شلونه شكد حلوات. ما يراد لهن تعب، وهن يعني فاهيات حيل، مو يعني ما يحبن يتعاركن لو شي، يعني تعطيهن ياكلن، بس يراد لهن شوي واحد يحافظ عليهن من البي. خاف ينقرصن حتى ما تطلع بيه حباية وبسرعة ينتشر الحب بجلده ويموت. وهنا عندي سلقت لهن بوتيتا أو بطاطا، والماي مرات أخلي عليه عصرة ليمون، ومثل ما جاي تشوفون شلون حلوات. أنا أحب هاي التربية للطيور، يعني أحب أربي كتاكيت صغار أكبرها وبعدها مرات أبيعهن مرات أبقيهن، يعني حسب المزاج. حبايبي لا تنسونا باللايك والاشتراك. حبيت أصور لكم يعني هيك شغلات أجيب لكم تحبون الحيوانات مثل ما أنا أحبها، وشكلهن لطيف كلش حلوات. طبعا هنا يصير عمرهن شهر يكبرن شوية يطقن، يعني هو بسرعة يكبر هذا الديك الرومي. فأنا قبل فترة هم ربيت والحمد لله بعتهن، وهسه أنا جبت 11 واحد ويا الأم بعدني ما مصورتها، لأن جاي أسوي لها قفص وحدها حتى أجيب لها فحم وأخليها تبيض، وبعدين أخلي بيضها بالفقاصة بدل ما أشتري الفراخ من برا. وأريدكم تكتبون لي بالتعليقات شو تحبون أنزل لكم من فيديوهات، تحبون أنزل لكم عن طيور، أنزل لكم أكلات، اللي تحبوه اكتبوا لي وأنا حاضرة وبيكم خير وتدللون. أحبكم هواية وربي يوفقكم ويسعدكم. هو تربيته كلش حلوة يعني ومريحة، بس هو شنو صوته يعني شوية يضوج، دائما هيك صوته. وإن شاء الله بعد يومين 3 راح أنزل لكم فيديو عن البطوط اللي راح يطلع عندي بط كوبرا مو بط عادي. طبعا أنا عندي الأمايات شفتوهن بالبداية بداية الفيديو، هن اللي بيضن وخليت بيضهن بالفقاسة، والحمد لله هسه يومين 3 راح يطلعن الفراخ.
يعني أنا برأيي راح أقلب البيت حديقة حيوانات، شو تقولون؟ بس حيوانات أليفة ومو وحشية. والله أنا أقول معاشرة الحيوانات حشاكم أحسن من البشر بصراحة. يعني عاجبتني معاشرة الحيوانات، لأن شفت البشر هواية يعني ما بيه الكفاية، تأذيت هواية من أنواع البشر. والحمد لله هاي الحيوانات تعطيها أكل، تنطيها ماي، تنحسب إلك صدقة هاي، وبتستفاد من عندها بنفس الوقت. يلا وأشوفكم فيديو جديد إن شاء الله، وأترككم على خير ومع ألف سلامة.